नहीं अरे यार वो नहीं चलो हाँ भाई ما سألك من صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا وأملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.